حنا كنتواجدوا الآن في حديقة الحيوانات بالرباط، اللي كتعتبر من أكبر حدائق الحيوان بإفريقيا. فخلال 2017 وصل مجموع الحيوانات بهذه الحديقة 2000 حيوان يتوزعوا على 190 صنف. وجولتنا اليوم غتكون في مختلف عناصر ومناطق هذه الحديقة. فهنا دابا مدخل ديال حديقة الحيوان، كتقطع التذكرة ديالك ب50 درهم بالنسبة للكبار، وبالنسبة للأطفال اللي هما صغار فهما 30 درهم فقط. وكتوسط الساحة ديال المدخل ديال الحديقة تمثال اللي كيمثل رمز من رموز المملكة المغربية اللي هو أسد الأطلس. Created with free version for non-commercial use. وكتوفر الحديقة على مجموعة من المطاعم وعلى مجموعة من الأماكن اللي ممكن يرتاح فيها الإنسان، وكذلك كتميز النظافة ديالها والتنظيم المحكم للمناطق ديالها. وكتواجد بالحديقة تصاميم كتمثل مناطق اللي موجودة في البيئة الإفريقية، الحيوانات اللي كتواجد في المغرب، الصحراء، السافانا الإفريقية، وكاين كذلك حتى المناطق الاستوائية. ففي منطقة الصحراء اللي غنبداو بها الجولة ديالنا كتعرض تصميم المناظر الرملية وصخرية كتعطي صورة على الحرارة والصعوبة ديك البيئة. ومن بين الحيوانات اللي غادي نشوفو حيوان الأروي والمكاك البري اللي كنقولو هنا زعطوط، ومجموعة من الحيوانات الأخرى اللي غادي تشوفوها معنا. Created with free version for non-commercial use. Created with free version for non-commercial use.
وفي المنطقة السافانا غنشوفو مجموعة من الحيوانات بحال وحيد القرن، الفيالة، الزرافات، الفهود، الأسود وغير ذلك. راه مع واحد الغزال، الزرافة كذا كل واقفة. Created with free version for non-commercial use. اخوان قربنا للسبع، كلشي على السبع، الطريق للسبع نمشيو لعندو. Created with free version for non-commercial use. من الحوادث القليلة اللي وقعت في هذه الحديقة أن سنة 2016 قام واحد الفيل باستعانة بالخرطوم ديالو برمي واحد الحجرة اللي جات على واحد طفلة صغيرة ما كتجاوز 7 سنوات، مما أدى للإصابة ديالها والوفاة ديالها في المستشفى. طلعوا قاعد انا ما عاملين له حتى شي حاجه. هذا حديقة الحيوان ديالو دور مع راسو. كياكلو شيهم. الغابة الاستوائية كتكون من أشجار ذات أصول استوائية وكتضم مجموعة من الأصناف من الحيوانات اللي كتعيش بهاد المنطقة بحال الشمبانزي بحال الغزال الملقط. وحنا دابا في المدخل ديال المناطق الرطبة اللي كتموضع بين السافانا والغابة الاستوائية، وغادي نشوفو في هاد المنطقة مجموعة من الحيوانات والطيور
المائية. وش اجي اجي اجي. بعد طعمها. Created with free version for non-commercial use. كنتمنى ان الجولة في هذه الحديقة تكون ناقصكم وعجباتكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم. Created with free version for non-commercial use.